البنات، شفتوا الموسم الاول تاع Les Reines du Shopping ولا لا لا؟ Oui، شفنا شويه. تسمى فهمتوا، شفتوا بلي هذا ring ماشي runway. المفيد، ليليا وين راهي؟ كنا نستناو في ليليا وبزاف متحمسين parce que كنا حابين تانونسينا le thème. كان غير نستناو ونشوفوا باه نعرفوا ويتنحى شويه هذاك le stress bien sûr تاع ال début. انا اللي تقدر، يعني اللي تخلعني شويه، va relever le challenge هما دينا. اه، مقبل ما شفتيهاش ودوك تخلعك شويه. نموت على les couleurs، انا شويه les couleurs. شفت بانهم يعني فتيات يعني صغارات عليا، ولكن راحش نخاف منهم، وبالطبع اتمنى انه نكون من الفائزات. اللي فاتك بليله فاتك بحيله. نحب نميلونجي بين. اهلا شباب. سلامة. واش راكم؟ Ça va؟ لاباس؟ الحمد لله. كي دخلت ليليا البلاتو كانت vraiment منوره، déjà la tenue تاعها vraiment شابه. منوره. راكم واجدين للتحدي تاع اليوم؟ شويه، راني واجده. سمعتكم تهضروا على الموسم الاول، شكون اللي تفرجاتو؟ شفنا je pense كاع هنايا. كامل؟ Parfait. سما لا نقدر نقول لكم enfin رسميا مرحبا بكم في الموسم الثاني من Les Reines du Shopping الجزائر. اوه، شحال توحشت هاد l'énergie وتوحشت هاد البلاصه اللي فوتنا فيها موسم بزاف شباب. اللي عرفتها في l'émission هادي justement، la reine du shopping، et كيما شفتها كيما لقيتها، شابه الله يبارك. هاني شم واحد الريحه، كنت تشموا فيها انتم تاني؟ انت اللي حتقوليها لنا هذا الريحه. ريحه الموضه، هاد الحاجه اللي نحبوها كامل ورانا لهنا على جالها. وعلى بالكم تاني وعلاش راكم لهنا؟ باش تورونا شطارتكم، ستايلكم وذوقكم في اختيار اجمل القطع. ليليا كمقدمة للبرنامج Les Reines du Shopping نحبها ونحب beaucoup son style. Le point اللي يعجبني c'est que بينت باللي la femme voilée تقدر يكون عندها un style بزاف différent، و le style تاعها je trouve que بزاف unique، ما elle m'inspire beaucoup. راكو داينها غير شيتا، هذا واش تعرفوا ديروا. خلونا نقصروا شويه، نسمع نتوما رايكم وشنو le sujet اللي راكم حابينو يطيح par exemple. انا خايفة من les mélanges تاع les imprimés. ما تحبيش بزاف؟ ما نحبش بزاف les imprimés. OK. غير واحد في la tenue. OK. Même si عندي un style prédéfini, mais je m'adapte على كاع les styles اللي مدهم لي. على بالكم بلي رانا في مسابقه اللي فيها قواعد، ها راح نكونوا محدودين بالوقت، 2 سوايع ونص باش تخيروا la tenue. مور la tenue واش تجي؟ La mise en beauté. نص ساعه واحده اخرى باش ديروا la mise en beauté تاعكم. Ça fait 3 en tout. Ça va. Le budget راح يكون 45 ألف دينار جزائري. انا personnellement خفتو. يساعد. ورونا قفازتكم وشطارتكم في يساعدنا ال shopping. ال budget هذا. اجابتي كانت وقيله بدون تفكير. ما عندكش وقت للتشاور والتفكير فضيلة. ليليا، الموضوع ماذا بك، الشعب راهو يستنى. موضوع الأسبوع، تا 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 تا. على بالي كامل راكم اللي هو؟ تستناو. الموضوع تاعنا راح يكون استثنائي، موضوع اللي بالك ما جاش كامل في بالكم. هاد السمانة لازم ديروا une tenue pour كي كانت ليليا تلمحنا على les thèmes ما جاني والو في راسي. شكيت في la robe blanche. انا شكيت سروال لوبيا. Le mariage civil، الزواج المدني. انا عرسي درتو مدني، كي قالت لنا ليليا le thème جاتني على 16. جاني Choc. قلت لكم ما غاديش يجيكم في بالكم. حسيت روحي stressée، بالعكس حسيت روحي بزاف à l'aise parce que الحاجه اللي كنت خايفه منها اللي هو thème تاع العراس. ما حنعطيكم recommandation تاع couleur، ما حنعطيكم recommandation تاع style. Ça va، عجبني، c'est pas très difficile، surtout خلاتنا le choix في les couleurs وفي يعني on est à l'aise.